عالسلامة الناس الكل، ان شاء الله تكونوا بألف صحة وخير يا ربي. اليوم باش نعملوا مع بعضنا أكلة تونسية زمنية من قاع الخابية، ضربة ضربة للبرد، تو في الشتاء تعمل 66 كيف، اللي هي عصيدة السميد بالقديد، حارة وبنينة وتعمل الكيف. العصيدة بالطريقة هذه باش تجيكم طرية وبنينة. الشكشوكة زيادة باش تجيكم ما ولا أروع. جربوها على طريقتي وما يكونش باش تندموا. يلا نبداو. بالنسبة لمكونات الشكشوكة ساهلين ماهلين، موجودين في كل دار. عندي هوني القديد والزيت متاعو، عندي 3 كعبات طماطم، كمية متاع بصل، نص راس ثوم، وزوز قرون فلفل. اول حاجة باش ناخذ البصل نقطعوه مكعبات صغار ونفرغوه في المقلاة.